نعيمه البدويه. السلام عليكم امي نعيمه. سلام وليدي. كي دايره؟ لاباس عليك؟ كي درت سيدي؟ دابا حنا مخاصمين ولا مصالحين؟ انا ما كنت عادة مع واحد، انا مصالحه معاك من هنا حتى مرحبا بك، مرحبا بك. هذه شوفي، انت مع واحد من العائلة ديالك. انا عندي عتاب عليك، ما غنهضروش على داكشي اللي فات. دابا حنا بدينا غنبداو صفحة جديده. دابا انا عندي سؤال. مرحبا. اشنو وقع في هذا الملف ديالي بيني وبينك؟ انا قول، جاوبي على خاطر خاطرك. شنو طرا بيني وبينك؟ اي لا، ما صافي، انت هذيك الهضرة اللي دازت بينا حنا كاع ما نهضروا عليها. غير شنو وقع في هذا الملف؟ شنو؟ وهاد الشكايات وهاد المصيبة والتحريض، واش كاين شي تحريض ولا غير هضره دايزه؟ واش عليك انت؟ عليا انا. ايوا ماشي غير التحريض، ماشي غير ديري فعلي صنعي. واش غنقول لك السي عبد المجيد، انا كنطلب منك المسامحه. نعم. اسمع ولد عمي. تنسمعك، سيري تفضلي. كنطلب منك المسامحة وتنحترمك وتنقدرك، وقسم بالله وغتقول لي هذه الكلمة الا كنعرفك حتى عرفتك المشكل ديالك. لا، فايت هضرنا مع مراد، mais كان مراد شحال هادي. ولاني ما كنعرفش زعما شنو هي السيره. كنتابعك، كنتي شكيتي ليا وهضرت معاك مراد. قال لي انا غنهضر معاه راه كنعرفو صافي. ولاني انا ما كنتابعكش بزاف، ما راك عارف مدهيه في البادية هنا ليه ما كنتابعكش بزاف، ولاني في هذا دابا انا شوفي، انا ما غنطولش عليك، شوف ما غنطولش عليك وما غاديش نحاول ندير شي حاجة باش نقول بك ولا احنا غنهضروا، الله فوق منا. دابا انت لا حاجه. واش حرضك شي حاجه، شي واحد عليا باش دير بيا شكايه؟ بلا ما تذكري الاسماء. شتك دعيت. بلا ما تذكري الاسماء، بلا ما تذكري الاسماء. منين شتك دعيتيني مشيت حتى انا حطيت شكايه. لا، واش بالتحريض ولا؟ المهم شوف، انا ما تنتحرش، واخا قالوا لي دعيه انا ما تنتحرش، ولكن منين شتك حطيتي ودزتي في واحد المنبر مشيت انا حطيت الشكاية ديالي، وديك الشكاية السي عبد المجيد اللي حطيتي ليا. نعم. قسم بالله والنور اللي في وجهك الا لقيتها في الدار البيضاء. اين شكايه؟ هذاك الشيء اللي درتي لي انت ديال البنت قصير وداك الشيء. لقيته في الدار البيضاء، دوزوني في البيتي. هي هذه دابا الشكاية اللي درت انا بحالها بحال ديال كازا. حنا دابا ماشي موضوعنا. اسمح لي لا. دابا ماشي مشكل، ماشي مشكل. سمعي، دابا انا راه ماشي قالوا لي انا قالوا لي عطيتي لعبد المجيد الفلوس ودورتي مع عبد المجيد وطلب منك الفلوس. انا لا تسمحوا لي اخوتي، لا دنيا ولا اخره، اليوم الدنيا وغدا الاخره. يا عبد المجيد ما عطيها 100 درهم، ما عطيها 10 دراهم، ما عطيها درهم واحد، كتبقى لي تقليد على رقبتي، كتبقى لي تقليد على رقبتي. إما بيني ما تلاقيتوش، ما قعدناش في طبله وحده. انا راني هضره مع عبد المجيد المزيت ما كملاش واحد ربع ساعه، كنا حنا اربعه، هو ودري وانا وام عمران سعيدة عمران. راه ما كاينش شي وقت بزاف، راه ما طلبني فلوس، ما عطية فلوس، ما عطيتو فلوس. راه كاين الله واحد وكاين قبر كنسالوه واحد. دابا السي عبد المجيد كنطلب منك المسامحة وديك الشكاية غنسحبها. نعم، دابا باقي انت دابا سمعيني، انا راه حيت شوف، انا تنواعدك، شوف قدام الناس شي اي حاجة قلتيها، اي قلتي حاجة شي حاجة هنا في ال live ديالي ما غندعيك عليها، ما غنتابعك، والله شهيد على ما اقول. انا بغيت هاد الناس يعرفوا الحقيقة بان كاينين الناس اللي كيتامروا عليا، هما اللي زعما زادوا لك شوية في الطرح باش تدعيني. اسمعني، دابا الدعوة. دارت. انت دعيتيني انت الاول وانا دعيتك، والله يسامح علينا. وانا غندير خويا، غنديرك صديق مواطن في صالحي وفي صالح الغير، والله يوقف معاك والله يجعل ربي يسامح لنا. وانا تنقول لك ما عطيتك ما شتك، وربي تيشهدها عليا، وتنطلب منك الحساب والمسامحه، والشكايه ديالي راه من غدا غنسحبها. انا تنواعدك قدام الناس بان تانا غدا غنصيفط التنازل للمحكمة ديال فاس. انا ما تنخبيش. شوف، سمعي، انا ماشي من هذوك الناس اللي كيديروا اجتماعات وهذا ونقول لك راه غناخذ. انا تناخذ الاذن، انا تناخذ الامر ديال هذه الهيئة هذه. حنا من هذا المنبر ديالي وانت حاضره بانني انا غادي نتضامن معاك وغادي نتنازل لهذاك الشيء اللي درت لك، وانا معاك تنتضامن معاك الى اخر يوم في حياتنا باذن الله سبحانه وتعالى. ما غنطولش عليك، ما غنطولش عليك. وانا ما غنطولش عليك السي عبد المجيد. شوف، انا سمعني، انا كنضامن معاك وانا غنديرك اخ، وتيشهد عليا ربي، وراني غنعس ما نصبحش لوليداتي، والله يعطيني غنكثر من هادي. الا راك عزيز وغالي والله يسامح علينا، وتنشكرك، تنشكرك جزيل الشكر. صافي، كوني هانيه. بالنسبة لي الاخوان هما حاضرين معنا 1100 والناس الحمد لله طلعوا. انا تنتنازل لهذه السيده. واش عطيتيني شي ريال البدويه؟ تيشهدها عليا الله بديك الصبري النهار اللي تكون الروح تخرجني. سمعي، انا ما الا طلبتيني شي ريال ولا عطيتك شي ريال بغيتها توقف لي بخروج الروح. بيني وبينك شوفي، هذا السيد ما عطيتو لا فلوس لا والو. ان شاء الله غدا غادي تكون تنازل عندك في مدينة فاس باذن الله سبحانه وتعالى. الله يعاونك، وحنا معاك تنضامنوا معاك وغادي نبقاو معاك. والاستاذ زهراش راه خونا وصاحبنا، واللي زاد خلاني كاع درنا بزاف ديال الحوايج هو الاستاذ زهراش، تنشكروه من هذا المنبر وخير سابق علينا. جا ضامن معايا مسكين في الملف ديال طنجه بدون مقابل، صيفط محامي. حنا ماشي ولاد الحرام. انا بيني وبينك، شوف، هذا ماشي زعما درنا فيك خير ولا درتي فينا. انا بالنسبة لي الهيئة راه منازله ليك عبر المباشر باذن الله سبحانه وتعالى، وغادي يكون عندك التنازل غدا ان شاء الله امام السيد وكيل الملك بفاس. وسمحي لينا باش ما نطول.